مرحبا بإيليا. الله هذا. الله يحفظك خويا يوسف. يلا. الله جيت. يحفظك. يلا جيت من الطراوح دابا. الحمد لله، والله الا فرحتيني يا مولاي يوسف، والله الا فرحتيني. يلا بالرب. جيت. والله الا فرحتيني، والله الا فرحتيني، الحمد لله، والله الا منور اليوم. العظيم. والله حتى فهمتيني؟ منور اليوم بحال النور. كي دازت الامور باش والله الا حسيتي؟ كلشي زين الحمد لله، كي داير نتايا؟ اللهم لك الحمد، انا راه جيت، انا يلاه جيت من الطراوح، انا يلاه شويه شي ساعه. ذاك النهار قلت لي خليتي الحوت والدجاج عند شي طلاب حدا الباب، وكنت داه لك وزاد. اش غيدي؟ شحال داير؟ راه غالي الحوت، كنت خديته انا ب 3 دراهم ديك النهار، كنت واخد السردين، الحوت كنت واخد السردين. عرفتي؟ كنت واخد نص كيلو، خديته ب 30 ريال. كناخذ انا داكشي اللي يقدني، حيت دابا اوروبا في الايامات ديال الحرب العالمية الاولى والثانية تما فين فاتونا فاش تعلموا يقتصدوا. والله يا دوك خويا يخافوا الياس على ما الكلمة. كنت كتعرف تقدى نتايا والياس. هو نقدر انا نمشي نتقدى لك انا خياره، نقدر انا نمشي حتى لل marché ونتقدى خياره عليك، ها خياره واحدة عبارة داكشي ديال اوروبا، فهمتي؟ ما خاصكش تاخذ مثلا انت 6 كيلو ولا تاخذ مثلا، خاصك تاخذ داكشي اللي قدك وتخليه بحال داك الفيلم ديال ديك الطابله فاش كانت كتهبط وكتطلع، خاصك تاكل على قدك، والله ما عرف، خاصك تاكل على قدك.